الله بالسرور والبهجة. كيف حالك يا أخي وما هي أخبارك؟ الأمور على ما يرام وكل شيء على التمام، وأنت؟ وأنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أخي الكريم؟ اسمي محمد عبد الله. وأنت يا أخي ما اسمك؟ اسمي محمد عمير. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب شرعي. وأنت؟ وأنا كذلك طالب والحمد لله. أين بيتك يا أخي؟ بيتي في لاهور. وأين تسكن أنت يا أخي؟ أنا أسكن أيضا في لاهور. في أي منطقة تسكن؟ أنا أسكن في منطقة بادامي باغ. وأنت يا أخي في أي منطقة تسكن؟ أنا أسكن في منطقة تسمى تشبرجي. هل حفظت القرآن يا أخي؟ نعم حفظت القرآن بحمد الله تعالى. وأنت؟ وأنا كذلك حافظ والحمد لله. أين حفظت يا أخي العزيز؟ حفظت القرآن في جامعة الأزهر. وأنت يا أخي أين حفظت؟ وأنا قد حفظت في جامعة صديقية فيصل آباد. وأين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في بادامي باغ. وأين تقع جامعتك؟ تقع هذه الجامعة في فيصل آباد. كم سنة استغرقت في الحفظ؟ استغرقت في الحفظ فقط سنة واحدة والحمد لله. وأنت؟ أما أنا فقد استغرقت في الحفظ سنتين والحمد لله. هل راجعت حفظك؟ نعم راجعت حفظي والحمد لله. وأنت؟ وأنا كذلك راجعت والحمد لله. كم مدة المراجعة؟ أتممت المراجعة في 6 أشهر والحمد لله. وأنت يا أخي؟ وأنا أتممت المراجعة في 6 أشهر كمان. هل صليت بالناس التراويح؟ نعم صليت به مرارا وما زلت أن أصلي به. وأنت؟ لا ما صليت بهم ولو مرة. ماذا تدرس في هذه الأيام؟ أدرس الصف الأول. وأنت يا أخي ماذا تدرس؟ أنا أدرس اللغة العربية. في أي جامعة تدرس؟ أدرس في جامعة الأزهر لاهور الواقعة في بادامي باغ. وأنت يا أخي أين تدرس؟ أنا أدرس أيضا في جامعة الأزهر. وأين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة في لاهور. كم معهد في جامعتكم؟ في جامعتنا 6 معاهد. الأول تحفيظ القرآن، والثاني التجويد، الثالث المدرسة، والرابع المعهد اللغة العربية، والخامس للرقية، والآخر التجويد. كم أساتذة في جامعتكم؟ في جامعتنا على ما أظن 20 أساتذة والحمد لله. سخيف الله أنا ما سررت بلقاء أحد قط سرور بلقائك. وشكرا. أستودعك الله تعالى. مع السلامة. مع السلامة.